السلام الله وبركاته، كيف حالكم شباب؟ اكس اليكس ديمني. اليوم بلعبكم حلقة عن، طبعا احنا نلعب Five Nights Freddy's 4 ونشوفكم باللعبة. مع السلامة، بنشوفكم باللعبة. وطبعا بعد الدخول اللعبة راح نلعب الليلة الثانية. متأسف لاني طوفتها بدونكم، لكن راح نلعب ليلة أولى وراح نبدأ الرعب المخيف جدا مع هالصوت الرعب. راح نلعب Five Nights Freddy's 4. خلونا نبدأ لعبة الرعب الجميلة جدا. أبدأ وراح نبدأ إن شاء الله وبعد الفاصل. okay احنا باللعبة، خلونا نبدأ بدون ولا شيء. بديت، راح نبدأ الرعب الشديد. منو معاي؟ ما حد؟ خلاص كيفكم. خلونا نبدأ الليلة الثانية. آسف لأنها الليلة الثانية. طبعا هي سوت قناة جديدة، بس المهم اكتبها تحت. شوفوا، وطبعا الحين احنا Five Nights، بشيل سماعة عشان الكل يسمع، يعني طبعا هدوء. okay okay، وين نروح اول شيء زيونه؟ راح تناديني اكسادك زي ما حتناديني ولا مرة انا لعبت اللعبة. المهم نروح باب اليسار. عاد هني اهم شيء السمع. ما ادري ليش حاسس نسمع شيء. لحظة، طبعا شنو فكرة اللعبة؟ لازم نروح نشغل light اذا سمعنا شيء. و سمعت صوت ركضة يا اخي، سمعت صوت ركضة، سمعت صوت ركضة. خل نروح نشيك على تشيكا. تيكا ماما تشيكا. لا بسم الله بسم الله ماما، حاسة واحد بيطب. okay okay، خليك مترتي. شكو مترتي؟ ما ايش قاعد اقول؟ okay ما في احد، نروح يمين. okay اسمع، okay ما في احد، حلو حلو. okay ما في احد مني، خلونا نشيك. شك وش فيه. okay الحين يسار. okay ما في احد الحمد لله. يمين نشيك بعد مرة. سمعت صوت، سمعت صوت يا حبايبي. قاعد تسمعون للحين موجود الصوت. خلينا نضطر يروح الصوت، واتوقع انه راح. خلونا نشوف ورانا وودفنت عن وينه، وخلونا نشيك يسار. خلينا نحط اذون. والله صوت، والله صوت اكيد. بشوف معاك. تبين وجهك؟ لا. ليش؟ اي صح، عشان يبين شلون اخترعت. اي حط وجهك. ما ادري، لحظة بس ما يمدي. يلا يلا خلونا نشوف وراه. طبعا خلينا نشيك، خلونا نسمع. شلون تمشي؟ هو بروح امشي، انت شوف شلون قاعد اتحكم وخلصنا. okay. ليش رجعتني؟ okay خلنا نسمع. سمع الصوت، سمعتوه؟ okay سمع صوت انا. okay ما في شيء، يلا خلينا نروح نشوف ورانا. ادلف عاد الحين. ساعتين ان شاء الله راح نخلصها. صوت مطبخ، صوت مطبخ، صوت المطبخ. ان شاء الله ما في شيء، ان شاء الله ما في شيء، ان شاء الله ما في شيء. والله اخترعت على المفروض تبين شكلك يا اخي. صح، لحظة ببين شكلي وارجع لكم على طول. okay الحين حطيت وجهي ان شاء الله. okay خلينا نلبس هذه. وحطيت وجهي، خلونا نبدأ. ويلا خلينا نخاف شوية. يلا خلونا نبدأ، خلونا نبدأ حبايبي، خلونا نبدأ مع وجهي. اعتذر لي ما طلعته لان كاني انفشت يعني من الخوف. المهم خلونا، والله كنا بنطف الليلة. المهم كهوة وهي قاعد تشوفونه، ما ادري ليش حسنا خايس، بس خايس مو خايس. المهم عشان تشوفوني شلون اخاف يعني. okay بدينا حبايبي، بدينا. طبعا حسوي كذي عشان نسمع اهم شيء. okay خلينا نروح اول شيء عند lag، احس انه في lag، والله احس انه في lag. لا اصلا يا حبيبي الساعة 12 ما في احد، شكله يبدأ الرعب الساعة 1. خلونا نشيك عاد هني من الساعة 12 نخسر من شيكا. خلونا نسمع. okay ما في احد، الحمد لله. وانتوا تلفون وراي، اصلا ما في احد وراي. خلونا نسمع، خلونا نسمع. okay خلونا نسمع حبايبي. ما اسمع شيء الى الان، ما اسمع شيء الى الان، ما اسمع شيء. لا نسيت احط ال light. okay انا باختراع. بسم الله نسيت احط. ايه الحمد لله وخرت، سمعت صوت تنفس. صوت ركضه، شكله راح. ايه okay خلونا نروح نشيك على تشيكا. okay ما في احد الحمد لله، كويس، انه كويس جدا جدا. خلونا نروح نشيك يسار. لا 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 لا، حط light. لا علق. واحد ركض، واحد ركض، واحد مشى، واحد مشى، واحد مشى، واحد مشى. هذا شيء ابدا مو زين. حط light، حط light. ركض، قاعد نوخرهم. يا سلام والله اني ذكي، قاعد نوخرهم احنا. okay okay ما في احد، زين حلو. روح check يمين، شوف. صوت مطبخ، انه صوت مطبخ جميل جدا. okay خلونا نروح نشوف ورانا. okay ما في احد ورانا، خلينا نروح يسار. ما اسمع شيء. okay ما في. بسم الله. ايه الحين شفتوا شكلي وانا اخترع. كلها منكم كيكه تخسرين اخر مره. المهم حلقه اولى المهم هاي حلقه اولى، ما قدرنا نعدي للثانيه. لا تنسوا like subscribe ومع السلامه.